صعودا لطلب الأحبة قصيدة المسابقة. في وطني هناك فتاة لديها 3 أخوة. هذه الفتاة تتزوج 3 مرات وتتطلق متعمدة لتأخذ المهر الغائب والحاضر وتزوج إخوانها ال3. لكن بعد فترة وجيزة طردت هذه الفتاة وأصبح الرصيف يتحدث عن لسانها. عاندتهن وشفت كل أحلامي صلفة وما ردتها، مطلقتهن ووزعت عمر علقتهم وخرن سنين بوسط حلقة شراكف واشتهن بي شباب وخدرن براسش كثرن. إن باقت أول عافية بأول محطة وكان دلال غشيم، باقن حديث الجسم بس عقل بير وزفة العرسان. باقن حديث الجسم، باقن حديث الجسم جسم بس عقل بير وزفة العرسان، مو زفة عجايز. احنا زفونا رغيف وشهوة الغيم من مطرها تنقط الرغبة برجيف. انترست بطون النثاية وحبلن بعفة ضحكت وتالي طلقن برصيف. قذلة الحلوة، قذلة الحلوة ببختها وغيرة الوادم شمس والزفة ليل، وخوة المسحاه لجفوف الفلح خوة حصاد، وفزن براسس كثر بس نومتهن وشفت كل احلامي صلفة وما ردتها مطلقتهن. رغبة اخوانش كبرها بقد رغبتي، خفت ما تطلع قياسا، جبت كل احلامي يومهم قدرتهن. هي مو شغلة وفاء، الرايدة تذب ثوبها تذب العباء، قمت اشوف الدنيا عريانة على قصتي. هي مو شغلة وفاء، الرايدة تذب ثوبها تذب العباء، قمت اشوف الدنيا عريانة على قصتي. وفشلت المسحاه لو كسروا عموده والفلح تضحك وراه. تنادسن بي الضفاير وانثلن بي الحلال، وين اخوتك كنت عب جيوبهم كلمة هلا، خلي يحاجون الرصيف متونه عد راسه علا. هي شمرة غيرة مو شمرة شرف. ابليس ما يعرف ضعيف، قام يتهامش براسك تدري يحمين الرصيف. اتختل بجسمه ونزف كل مشتهاه، وعرقت جفوفه على صدره وما شفت عرقة قصصهم. ان نامت بحضن الشراكف تشتهي تخضر عباية تستر علوق النهار. الغافية بكتف الظلام تصير سمعتها شمس تحرق ظهرها. منين ما اشوفنها قصة وبيها ماي، وريحة الخمر على شفته وصلت الريحة لهاي. غاندي شقق عباته وحرر الهند بكرامة، وانا بي العافية انشقت بجسمه وباقوا القذلة بحقارة. استحي. غاندي شقق عباته وحرر الهند بكرامة، وانا بي العافية انشقت بجسمه وباقوا القذلة بحقارة. استحي اشتاق الصلاتي، وانا بي بكل كتر صوت الجنابة يقول لي شيطان توكح. بطني ترسوها باثمهم، حكاية قالوها بوطنهم عاهر الجد العباية، مو ستر ثوب العباية. هذا حاجز بين ستر الله وكفرهم، بين دلاعه ونظرهم. عود ليش المات نترحم عليه؟ انترسه كافور ونكتف له ايديه. اكو ناس المات بيها احساسها، لازم اقرا الفاتحة بنص راسها، هلبة من الله ويرد احساس بيك.